مرحبا أصدقائي الأعزاء، رجعنا من جديد مثل ما عودناكم بحلول حصرية في عالم التقنيات. اليوم رح نشرح طريقة عمل ريبير ايمي لهاتف نوت 8 برو بأيسر طريقة ممكن تشوفها في عالم التقنيات. رح نبدأ على بركة الله. لا تنسى الضغط على زر الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة تشجيعا لنا لنشر المزيد بإذن الله. ولأي استفسار فقط اكتب بالتعليقات أسفل هذا الفيديو، مباشر رح رد عليك بأقرب وقت ممكن بإذن الله تعالى. نعمل نسخ للإنجي روم بهذا الشكل، نحطه على سطح قرص السي، نختار الملف أو المجلد اسمه رقم 1 أو نسميه بأرقام حتى يكون مختصر للأداة مي فلاش تول. نختار المجلد اللي احنا أنشأناه اللي هو رقم 1، وما ننسى الضغط على كلين آل. لازم نكون حذرين من هاي النقطة، إذا كان مو كلين آل راح يقفل معنا البوتلودر. نعمل ريبورت فاست بوت بهذا الشكل. أصدقائي الأعزاء، بالضغط خفض الصوت وزر الباور راح ينقلنا مباشرة للفاست بوت مثل ما ملاحظين. نضغط على ريفرش على التحديث، راح يظهر معنا الجهاز، ونضغط على فلاش بهذا الشكل راح يعمل عملية التفليش. راح أسرع الفيديو. طبعا الجهاز بيطول فترة 5 دقايق. ننتظر عليه حتى يشتغل الجهاز ويقلع بشكل سليم. تمام، أقلع الجهاز بنظام الإنجي روم مثل ما ملاحظين. هذا هو الايمي. نفتح أداة ميتا، ونفتح السي ام دي. طبعا كمان الأداة هي راح أترك لكم إياها بصندوق الوصف بشكل تلقائي. راح يطلب مننا ملف دي بي. طبعا راح اترك لكم اياه بصندوق الوصف الملف مشان تختاروه بهذا الشكل مثل ما ملاحظين بالفيديو. اصدقائي، نضغط على هاي الخانة ونضغط على ايمي داونلود. نختار الايمي الخاص فينا، نضغط على انتر. راح يظهر معنا بهذا الشكل. طبعا الايمي لازم يتألف من 14 رقم وليس 15 رقم. هو بيضيف الرقم ال 15 تلقائي، الأداة هي بتضيفها تلقائي. وبعدين نفصل الجهاز عن الأداة عشان يعمل عملية إعادة إقلاع للجهاز ويفتح بنظام الإنجي روم.
بنضيف بطاقة سيم حتى نتأكد من الكتابة إذا كانت صحيحة أو مو صحيحة. طبعا هاي النقطة كتير مهمة للأشخاص اللي بتفلش انجي روم عن طريق UFI حتى تتأكد إنه العملية الريبير صارت نظامية 100%. طبعا جاب شبكة 100% والايمين كتب معنا بشكل سليم. هلا فينا نفلش فلاش رسمي. نفتح أداة مي فلاش تول. ما بننسى خيار All Clean. بنكتب هذا الكود ADB Report Boot Loader حتى يعمل ريبورت فاست بوت. مثل ما ملاحظين أصدقائي عمل الجهاز ريبورت على الفاست بوت. نضغط على ريفرش. شاف الجهاز معنا، الأداة شافت الجهاز. نتأكد إنه خيار Clean All موجود ونعمل عملية فلاش بهذا الشكل. طبعا العملية تطول من 5 دقائق إلى 10 دقائق. انتهت الأداة من عملية الفلاش والجهاز عمل إعادة إقلاع واشتغل معنا تلقائي بهذا الشكل. كمان رح ننتظر بين 5 دقايق و10 دقايق حتى يقلع معنا الجهاز. أقلع معنا الجهاز مثل ما ملاحظين. نتخطى بهذا الشكل بالطريقة المعترفة. فتح معنا الجهاز بهذا الشكل وهي الشريحة شغالة، الشبكة يعني شغالة. هاي الايمي مكتوب بهذا الشكل. وهيك بيكون انتهى شرحنا لليوم. بتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم اصدقائي. بشوفكم بفيديوهات جديدة. الى اللقاء.